هذا سهل. المهم ان بلس ان فاكتوريال المهم ان بلس ان فاكتوريال هي ان بلس ان مضروبه في ان فاكتوريال. دونك غنختار ان فاكتوريال مع ان فاكتوريال ناقص 3 اس ان بلس 1 على ناقص 3 اس ان. دونك غنختار ناقص 3 اس ان على ناقص 3 اس ان، نختزلو هذه كامله مع هاد ان صافي. الباقي شنو هو؟ الباقي هو الليميت ديالاش. طبعا ديما ان كتقول الى بلس انفين ديال ناقص 3 على ناقص 3 اس 1 ناقص 3 على ان بلس 1 هي شحال؟ هي زيرو، حيت هادي كتمشي لبلس انفيني. دونك ناقص 3 على بلس انفيني هي زيرو. اوكي دونك اغ شنو هو؟ هو واحد على ال، يعني ديك الليميت كتحصلوا عليها هنا هو واحد عليها، واحد على ال هي بلس انفيني، هي بلس انفيني صافي. هي بلس انفيني، هي بلس انفيني. لا سوم دو لا سيري هادي هو شنو هو في هادو واخا. دونك نبداو نحسبو في السوم ديال هاد لا سيري. اوكي هنا ناقص 53. المهم باينه هادي باينه كاع، يعني بانت لي انايا ما هنايا واخا. هنا سميتو هنا اكسبونونسيال اكس. شنو هي السيري نيميريك ولا اونتير ديال هي لا سوم ديال اكس اس ان على ان فاكتوريال. ياك دابا الا درت اكسبونونسيال اكس وكاري شنو هي السيري ديالو؟ هي السيري ديال اكس وكاري كل اس ان على ان فاكتوريال. متفقين معايا؟ اللي هي السيري ديال اكس اس دو زين على ان فاكتوريال. ياك الا درت اكس اس واحد هي شحال؟ هي السيري ديال واحد اس ان ولا ناقص واحد، ناقص واحد اس ان على ان فاكتوريال. متفقين معايا؟ الا درت اكسبونونسيال ديال اي حاجه اخرى مثلا الين اكس هي السيري ديال الين اكس اس ان على ان فاكتوريال. ياك اذا هذه اكس كتساوي الصوم ديال الين اكس اس ان على ان فاكتوريال. متفقين معايا؟ يعني هو هذاك حتى شي خطا في الحساب. دونك الا درنا اكسبونونسيال موان 3 اكس هو شحال؟ هو السيري ديال موان 3 اكس اس ان سور ان فاكتوريال. ياك هي هذيك هي السيري ديال موان 3 اس ان فوا اكس اس ان سور ان فاكتوريال. ياك واخا قالوا على هادي ناقص 3 اس ان على ان فاكتوريال في اكس اس ان ناقص 3 اس ان على ان فاكتوريال اكس اس ان. دونك شنو هي اكسبونونسيال موان 3 اكس اكسبونونسيال موان 3 اكس. لو غايون كونفيرج لا سيري اونتيير. عندك هاد السيري اونتيير عاوتاني نفس القضيه ديال هادي. اوكي بلاتي طبعا كناخدو كما العاده كناخدو هذا كناخدو ان اس ان على ان فاكتوريال نطبق عليه ديال ليميت ديال ا ان بلس ان على ا ان. ياك هي شحال؟ هي الليميت ديال ان بلس ان اس ان بلس ان على ان بلس ان فاكتوريال مضروبة في ان فاكتوريال على ان اس ان. ياك دابا بغينا نعملو نختزل اقصد. On va simplifier avec des opérations ici.
Donc, on a ici n plus 1 factoriel, si n plus 1 fois n factoriel. Donc, on va simplifier n factoriel avec n factoriel. Ici, on a n plus 1 plus n plus 1. Et ici encore, on a n plus 1. Donc, on va simplifier n plus 1 avec 10, avec 7, 1. Ok. On va trouver si la limite de n plus 1 sur n à la puissance n. Donc باش نحلو يعني باش نحسبو ليميت ديال شي حاجه بحال هكا اس ان، ضروري ما ندخل اكسبونونسيال. اكسبونونسيال مع الالين ديالو اللي هي شحال؟ هي ليميت ديال اكسبونونسيال ديال ان في الالين ديال 1 بلس 1 sur n. بيان. دابا ان على ان هي واحد على ان، ها هي اس ان. الا دخلت الين كتعرفوا خاصيه ديال الالين، الين ديال ا اس كتب بالزرق، الين ديال ا اس بي هي بي الين ا، باينه هادي. دونك هنا شي حاجه اس ان هي ان في الالين ديال ديك الحاجه. دابا باش نحسبوها هادي، باش نقدروا نحسبوها غناخد واحد تي اللي هي واحد على ان. الوغ تي تؤول الى 0 بلس، علاش؟ لان ان يؤول الى بلس انفيني، دونك تي تؤول الى تي طون فيغ 0 بلس. دونك هذه هي ليميت. دونك ناخذ هذه، ناخذ هذه نحسب عليها الليميت بوحدها، وديك لا فالور اللي غتعطينا هي غنجيبها وغنعوضها بلاصتها، يعني اكسبونونسيال شي حاجه. اذا بحال قلتي هذه هي اكسبونونسيال ديال ليميت ديال ان الين ان واحد بلس واحد على ان، ياك؟ اذا هذه هي هذه اكسبونونسيال ديال ليميت ديال هذه. بيان. قول لي عاوتاني لا ما متفقينش، لا راه هكا. الصراحه ماشي غنخدم بهذيك الطريقه اللي موالف كنخدم بها. المهم نخدموا شي القواعد والنظام والماط وكلشي، قوانين ديال الماط ما نفوتوهمش. صافي. دونك غنحسب هاد الليميت، ها هي هاد الليميت، وغنجيب لي فالور ديالها ونعوضها هنا. هاد الليميت شنو هي؟ الليميت غنعوض تي هي واحد على ان ديال الين ديال تي بلس 1 سور تي، بحال قلتي سور تي ما زيرو. الين تي بلس 1 moins الين دو 1 sur t moins 0. دونك اشنا هي هذه هي الديريفاسيون، لا ديريفي طبعا تي تؤول الى 0 بلس. دونك هي اف لي اكس moins اف لي ا اللي هي 0، اف لي 0 على اكس moins ا اللي هي 0. صافي. هذه هي لا ديريفاسيون. دونك هذه كتساوي لا ديريفاسيون ديال هذه ديال ان تي بلس 1 وغتعوض فيها 0 بلس. لا ديريفاسيون ديال تي بلس 1 هي ليميت ديال تي تؤول الى 0 بلس، هي واحد على تي بلس 1 اللي هي تعطينا واحد، تعوض هنا 0 تعطيك واحد على واحد هي واحد. دونك هاد واحد دابا غنجيبوها وغنعوضوها بلاصه هاد الليميت. دابا حسبنا هاد الليميت ياك، دابا غنعوضوها بلاصه هنا اكسبونونسيال اسفل. دونك ليميت ديال 1 بلس 1 سور ان بلس ان هي اكسبونونسيال. صافي. هي اكسبونونسيال. دابا هذه هي الليميت. صافي. دونك ار هي 1 سور ليميت اللي لقينا دابا هي واحد على او. لي ريبونس غنلقاو واحد على او، ها هي هنا.
بالنسبه لها هذه ما نقدر نشرح كيفاش. دونك راه موجوده في الكور صفحه 27. صفحه 27 من الكور ديالكم موجوده هذه في الكور، وهذا هو الشرط الصحيح، هو هذا. Nous avons tapé sur les if les x dit x converge si seulement si alpha supérieur à 1 et L supérieur ou égal à 0. دابا ندوزو سي فرضاء فوريه سي فوريه فرضاء سي فوريه شنو كيقول حتى هو. واخا عطاونا واحد اف لي اكس اللي هي الا كان اكس كينتمي لمجموعة بي تال هذاك كتساوي زيرو. المهم فونكسيون منعدمة، فونكسيون كتجي منعدمة هكا، منعدمة من سميتها من موان بي حتى زيرو، ياك موان بي حتى زيرو، ومن بعد كتولي كتساوي واحد. دابا هادي واحد، هادي واحد كتولي كتساوي واحد حتى ياك صافي. موان بي هنا كتساوي زيرو وهنا كتساوي واحد. هذه هي اف لي اكس ديالنا. قالك لو كوفيسيون دو فوريي اف فيريفيون تحسب ا ان وتحسب ا زيرو، من بعد تحسب بي ان، نحسبوهم كاملين، غنحسبوهم كاملين. دونك ا زيرو اشنا هي 1 sur p intégrale moins p vers p ديال اف لي اكس ديال x هي 1 sur p intégrale من moins p تال 0 ديال اف لي اكس ديال x زائد 1 sur p intégrale من 0 تال p اف لي x ديال x. دابا عندنا اف لي x في هاد الدومين، هاد الدومين اف لي x منعدمه. اش قلنا على لانتيغرال؟ شنو هو السيرفاس. دابا شي حاجه السيرفاس ما كاينش، ما كاين حتى شي سيرفاس، حيت هادي منطبقه مع هذا لاكس دي زابسيس، منطبقه معاه. دونك السيرفاس هنا كتساوي زيرو، واصلا مع اف لي اكس في هذا الدومين راه كتساوي زيرو، عاودتي زيرو هنا يعطيك زيرو. دونك هادي زيرو، بقات لينا هادي اللي هي في هذا الدومين كتساوي واحد. دونك عندنا واحد السيرفاس هنايا اللي هي هادي، ها هي السيرفاس كتساوي واحد. دونك هي واحد على بي انتيغرال من 0 فيغ بي دو اكس اللي هي بي سور بي اللي هي واحد. دونك غنقيدوها هنايا ا زيرو كتساوي واحد. بالنسبة لأ ان، ا ان هي واحد على بي انتيغرال موان بي فيغ بي دو اف لي اكس كوسينوس ان اكس ديال اكس اللي هي واحد على بي انتيغرال من 0 حتى بي. علاش من 0 حتى بي؟ حيت قلنا ان اف لي اكس كتنعدم هنايا، كتنعدم. انا عاوتاني غنفرقها بحال هكا وهنا زيرو شطب عليه. المهم هي من انتيغرال من 0 حتى بي ديال كوسينوس، حيت اف لي اكس في هاد المجال كتساوي واحد. دونك كوسينوس ان فوا اكس ديال اكس. واش كيساوي هاد الانتيغرال؟ اذا هي واحد على بي انتيغرال ديال كوس ان اكس هي لا هي سينوس ان اكس سور ان من 0 حتى بي زيرو. علاش؟ حيت السينوس كتنعدم في بي. دابا عطينا بي عطاتيك ان بي مثلا زيرو في بي يعني زيرو، السينوس هي زيرو واحد ان كيساوي واحد. اذا تعطيك سينوس بي كتساوي زيرو، جوج دو بي سينوس ديال دو بي كيعطيك زيرو، ثلاثة وهكذا. اذا زيرو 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 زيرو. دونك نكتبوها هنا حتى هي ا ان كتساوي زيرو. عندك هنا ا زيرو كيساوي واحد، ا ان كتساوي زيرو. دونك بالصحة هي سي. دابا نكتبو بي ان. بي ان بنفس الطريقة هي ان سور بي انتيغرال من زيرو حتى بي ديال سينوس ان اكس، سينوس ديال ان اكس ديال اكس ياك
sinus n x de x هي 1 sur p fois intégrale de moins cos nx sur n زيرو تفيغ بي. دونك إلا عوضنا هادشي غيعطينا هنا واحد على بي نضربو بين قوسين. دابا إلا عوضتي هنايا بي شا يعطيك؟ يعطيك كوس ان بي. إلا خديتي زيرو يعطيك واحد، عطيتي واحد يعطيك ناقص واحد، عطيتي جوج يعطيك واحد ناقص واحد يعطيك جوج، المهم هي ناقص واحد أس ان بمعنى مع واحد ناقص تماك غتكون هنا واحد ناقص ناقص واحد أس ان مقسوم على ان ثم زائد، حيت ناقص هي زائد كوس ديال ان فوا زيرو هي كوس زيرو هي واحد على ان. دونك بي ان هي واحد ناقص واحد أس ان على ان فور بي. طبعا عمركم تنساو هاد بي، دخلوها ديما للداخل. دونك نشوفو واحد ناقص واحد أس ان على ان فوا بي. دونك هذه هي الصحة اللي هي او. appliquer la théorème de Dirichlet pour déduire la somme série ديال هادي. واخا هنايا خصكم تحضروا معايا عقلكم مزيان حيت 100% غتشتو باينه هادي كاع باينه غتشتو هنايا. المهم حنايا غنشرحو داكشي ديال سميتو دريشليت. اوكي دونك نشرحو هادشي ديال دريشليت ولا نحسبوها ديريكتوم. واخا نشرحو هادشي ديال دريشليت بالحساب يعني نحسبو في نفس الوقت نشرحو واخا. دونك اش لقينا لحد الساعه ان ا زيرو، انتبهوا معايا مزيان ا زيرو كتساوي واحد، ا ان كتساوي زيرو، بي ان كتساوي شحال؟ بي ان كتساوي هي هادي واحد ناقص واحد أس ان ياك على بي فوا ان. اول حاجه غناخدو هاد بي ان غناخدوها. دابا الا كان ان كيساوي الحاله الاولى دو بي يعني ان كان بير، يعني ان هو عدد طبيعي كان فيه جوج حالات، يكون بير يكون امبير، ما كانش شي حاله ثالثه الا كان منعدم منعدم كتعتبر حتى هو بير. المهم طريقه معطيه يعني ما كانش شي حاجه. المهم كان بير وكان امبير في لي نومبر ناتوريل. دونك الا خدينا هاد ان ايكال دو بي هي بير بمعنى اخر، يعني ان هذا خديناه زوجي بلي ان هي واحد ناقص واحد أس دو بي على بي ان في هذه الحالة. إذا نعطي بلي دو بي مثلا، بلي دو بي اللي هو ان هو واحد ناقص واحد أس دو، إذا عطينا يعني ناقص واحد أس دو بي شحال كيساوي؟ هي ناقص واحد أس جوج الكل أس بي. ناقص واحد أس جوج شحال؟ هي واحد، إذا هذه كتساوي واحد أس بي. واحد أس بي هي شحال؟ هي واحد. دونك عطاتينا هنا واحد ناقص واحد ياك، واحد ناقص واحد هي زيرو على هنا كاينه دو بي طبعا، لا دو بي فوا بي الاخرى هي زيرو، دونك كتساوي زيرو. اذا بويسكو ان ايكال دو بي اولا نكتبو بلي دو بي كتساوي زيرو صافي. اذا بلي دو بي ايكال زيرو، دونك إفوا تكون ان عدد زوجي بي كتنعدم صافي. دابا غنعطيوه الخيار رقم جوج اللي هو ان كتساوي دو بي بلس ان. دابا الا كانت ان عدد فردي اللي هو امبير، بي كاش كتساوي؟ دونك بي ديال دو بي بلس ان
كتساوي